S'il vous plaît، العيالات اللي باغيين يقراو يجيو للطاولات القداميين، اللي باغا تفلى تخرج برا. لا لا. انا. علاش حاله الشرجم؟ دايرة rendez-vous. سدي الشرجم، حنا في قسم. الاسم ديالك؟ كنبوشيه. شنو كديري؟ كلاسه. في الحمام؟ قولي لها في الحمام، سينما الاطلس. ولا جاب الله وقريتي؟ المديرة ديال البيلات. وانت فين غادي؟ وانت فين غادا؟ يا باغا ناخد تلاوتي. رجعي لطاويلتك. وانت؟ راه نسات عندي التلاوة ديالها، دايرة فيها المسمن، خفت انا الزبدة تذوب. برك في طاويلتك، قسم ولا كوري هذا؟ رجع لبلاصتك، قرينا بكري. انت شنو داك الدخان اللي شعل ديالاش؟ بخور ولا جاوي؟ هاك وايزا وليدي. طفي الكارو. غادا نقجو تا الاستراحة ونشعلو، مال امك شاريه ليا. وين ايطاليا هادي؟ طفي الكارو ولا بركي اللار ولا خرجي برا. فين هي ستيكه ديالك؟ رجعي لطاولتك، يلا بركي تما. مصيبة كحلامات الشيبان كاد. وانت؟ حاضر. الاسم ديالك؟ عبد الرؤوف. فين كتسكن؟ درب تزوج ما قالها ليا، الزنقة حالفه تنبالي به، رقم دار جوني ماغ. باك حي؟ الله يرحمه، انتحر من السفلي. امك حيه؟ لا واه لفعه، سولنا انا اللي حي. كنيتكم الحقيقية؟ الكسالى. يلا برك ليه، سير كسول. وانت؟ انا. ايه. انا الحسن. كنيتك؟ المحسنين. باك؟ الحسين. امك؟ الحسينه. فين كتسكن؟ زنقة حسنية اكادير. اكادير. وانت اللي حداه؟ مراتو عزة. بركي الارض، ما توفي قدام الاستاذ. يلا رجع لبلاصتك. بعد ما تعرفنا الاسماء نعود الاسئلة التالية. الكنبوشيه. حاضره. كنقولوا كتاب، مثلا شي حاجة يكون فيها حرف الباء. اعطيني شي كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الباء. كتاب، مكتبه. حرف الباء. بيرات. خرجي برا. هما لا بيان كلاصي. خرجي برا. تهزي. غضيفه. حاضره. طافية الكارو. قاجه. كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الميم. ماركيز. وانت؟ حاضر. حرف الميم. في الاول ولا في الاخر؟ فين ما كانت. امك. برك الارض، برك الارض وخرج برا. برك الارض. سي الحسن. ها هو. حرف الباء. بن لادن. خرج برا، خرج برا. قرينا بكري. كنبوشيه. حاضره. كنقولوا الخبز بالفرنساويه le pain، والمسمن le lapin. غطيفة. حاضره. كلمة باللغة العربية يكون فيها حرف الشين والطفيل الكارو. الشقوفه مدرحين اولادك. خرجي برا، باغي تنيرفيوني. خرجي برا. عبد الرؤوف. حاضر. حيوان ما عندوش سنان. جدة الله يرحمها. سي الحسن. ها هو. حيوان ما فيش العظم. الكفتة. الكنبوشيه. حاضره. سميت العمى بالفرنساويه. ستيفي وندر. عبد الرؤوف. حاضر. بالفرنساويه كنقولوا الخبز او البطاطا la pomme de terre، والبطاطا القصبيه le tremblement de terre. سي الحسن. ها هو. جملة مفيدة يكون فيها فعل وفاعل ومفعول به. ممنوع الكريدي والرزق على الله. عبد الرؤوف. حاضر. غتعطيني بالفرنساويه مثلا باغي تجمع شي واحد بنص، اش غتقول لها بالفرنساويه؟ Je vous ramasse ta mère avec.